مبارك عليك المكتب الجديد يا حضرة المدير. بس أنا مش مبسوط. مش مبسوط؟ ليش مش مبسوط؟ أنا حاسس إنه هاي الخزنة كان فيها 1,000,000 دينار. مليون دينار؟ آه. من وين اجوا المليون دينار؟ إجوا، أنا متأكد. طيب وين راحوا؟ رياض سرقهم. رياض؟ آه. رياض موظف محترم، ما لقيتش غير رياض؟ مسكت عليه دليل؟ أنا أول ما حسيت في الموضوع سكرت أبواب الشركة إلكترونيا، وناديت رياض عندي هون وفتشته، ولقيت في جيبة قميصه قرش وهي صورته. قرش ايش حضرة المدير؟ هاي بقعد قهوة واضحة، مش قرش. ما هو أنا فتشت جيبة بنطلونه ولقيت فيها شلن. بقول لك رياض ما في غيره. شلن؟ ممكن يكون الأكثر من تفسير، ممكن يكون حامله من أول. ليش حكمت عليه إنه مسروق؟ أنت بس بدك تدافع عنه بأي طريقة. يعني أنا متأكد، أنا ما بتهمه بدون دليل. أنا فتشت جيبة بنطلونه الثاني ولقيت فيها 10 قروش. أنا فليته تفلاية بقول لك. 10 قروش وشلن ايش يا حضرة المدير؟ هدول مليون دينار حيروحوا فين؟ بالمستقبل راح يتم اكتشاف المزيد. يمكن يطلع رياض بلع 1,000,000. بهذا المنطق يتكلم أتباع خرافة التطور عن حفرية هنا أو هناك على أنها لكائنات انتقالية تثبت تطورها بالطفرات العشوائية والانتخاب الطبيعي الأعمى. يقولون لك نظرية التطور تتطلب أن يكون هناك أحافير لكائنات انتقالية، يعني حلقات وسيطة بين الأنواع المختلفة، وقد اكتشف العلماء بالفعل كذا وكذا من أحافير الكائنات الانتقالية، ويقعد يشرح لك قبل كم من ملايين السنين وجدت حسب زعمهم، كما في هذا المقطع لريتشارد دوكنز. People often say, where are the intermediate fossils? Show us your intermediate fossils. There are plenty of intermediate fossils, and one of the best examples is whales. دعونا الآن من تزوير وسوء تفسير هذه الأحافير التي يشير إليها دوكنز كما سنبين في التعليقات، ودعونا من حقيقة أن ما يشير إليه ليس أحافير كما يدعي، بل خيالاتهم التي نسجوها على أحافير. الأهم أن هؤلاء تهربوا من الأمر الذي يترتب ضرورة على الخرافة، فالخرافة لا تتطلب أن يكون هناك شيء من الكائنات الانتقالية أو الحلقات الوسيطة هكذا ببساطة، بل هي تتطلب عددا لا حصر له من هذه الكائنات، يعني كما بالإضافة إلى النوع، quantity وليس فقط quality. تعالوا نبين. ينص كثير من علماء الداروينية على أن الإنسان أصله سمكة، وتجد في مواقعهم رسمة كهذه لتطور السمكة إلى إنسان. تعالوا نأخذ كائنين فقط من هذا الخط التطوري المزعوم. شيء كالفأر تحول إلى شيء كالقرد. ما الذي يلزم لحدوث هذا التطور؟ في حلقة خاطبهم كأطفال بينا غباوة فكرة أن تنتج الطفرات العشوائية تغيرا بسيطا في الكائن نفسه كاستطالة عنق الزرافة، خاصة إذا ما أخذنا في الاعتبار ما يتطلبه ذلك من تغير على مستوى أجهزة الجسم الداخلية وما يتطلبه من تغيرات في التشفير الوراثي، وأن المسألة ليست لعبة معجونية سخيفة على طريقة أتباع الخرافة. في هذه الحلقة سنقول معلش، سنلاحق العيار لباب الدار ونتعامل مع الموضوع كأنه لعبة معجونية. ما الذي يلزم على الطريقة المعجونية لهذا التحول؟ كل نقطة على هذا السهم الواصل بينهما تمثل كائنا انتقاليا، والنقاط كثيرة جدا لأنها تمثل تغيرات بسيطة تدريجية بطيئة كما يذكر أتباع الخرافة. كل مليمتر على الخط يمثل استطالة قوائم الفأر شيئا فشيئا ببطء شديد، يتضخم ذيله شيئا فشيئا، تتغير أبعاد رأسه شيئا فشيئا، ومع مئات ملايين السنين وما لا يحصى من الكائنات الانتقالية تحول الفأر إلى قرد. يعني يفترض أن يكون الفأر والقرد مغمورين وسط بحر من الكائنات الانتقالية. أين هذه الكائنات الانتقالية التي لا حصر لها، لا وجود لها على سطح الأرض؟ ماشي، تعالوا نتنازل لكم وننزل إلى ما تحت الأرض. أين هي في سجل الأحافير؟ واقع السجل الأحفوري أن لدينا عددا ضخما جدا من الأحافير للكائنات المتمايزة التي نراها بيننا في الواقع هي كما هي، ولا نجد إلا أحافير معدودة أقل وضوحا، فيسارع أتباع الخرافة إلى التمسك بها على أنها لكائنات انتقالية.
وبالتالي فالحديث عن حفرية هنا وأخرى هناك لكائنات يدعى أنها وسيطة هو أسخف من الحديث عن قرش وشلن كأدلة على سرقة مليون دينار. فكيف عندما نرى أن العلم الصحيح لا يلبث أن يبطل هذه المزاعم، كما رأينا نماذج من ذلك في حلقة في سبيل الخرافة، يعني قروش وشلونة مغشوشة ومزيفة. داروين كان يدرك هذا، ولذلك ذكر أن خرافته تتطلب أن نجد عددا لا حصر له من أحافير الكائنات الانتقالية، لا حصر له، وبعبارته countless numbers innumerable، وأبدى انزعاجه من عدم وجودها، لكنه عول على اكتمال السجل الأحفوري في المستقبل تماما، كما عول المدير على احتمالية أن يكون رياض قد بلع المليون دينار. أحافير كثيرة جدا للكائنات التي نعرف ليس بينها شيء مما توهمه داروين، مع أنه ينبغي أن تكون مغمورة في بحار من الكائنات الانتقالية، ومع ذلك يعول على اكتشاف المزيد. بعد 130 عاما من تعويلات داروين وأحلامه تجمعت أحافير لأكثر من 100,000 نوع من الكائنات، وأصبح غياب أحافير الكائنات الانتقالية المزعومة أشد مما كان أيام داروين، كما في هذا المقال الذي شق طريقه إلى نيويورك تايمز. بينا لكم بذلك إخواني ماذا نعني بأن من أساليب أتباع الخرافة التهرب مما يترتب ضرورة على خرافتهم. لكن لحظة إخواني، هناك أمر مهم جدا. كل هذا الذي ذكرناه هو على أساس أننا نريد تحويل كائن حسب خطة محددة إلى كائن آخر، يعني لدينا النقطة ألف ونريد أن ننتقل منها إلى النقطة باء. لكن داروين ينص في كتابه أصل الأنواع على أنه ليست هناك خطة للخلق، وأتباعه يؤكدون على ذلك. لا خطة ولا قصد ولا غاية ولا تصميم. No plan of creation, no purpose, no design. وهم يشمئزون من هذه العبارات ويصابون بفوبيا منها جعلتهم يغيرون عبارة adaptation يعني تكيف إلى acceptation الوهمية ككائناتهم الافتراضية، لا لسبب إلا لأن adaptation مشحونة بمعنى القصدية الذي يحاربونه كما ذكرنا في حلقة البكتيريا الهاضمة للسيترات. ما معنى ألا تكون هناك خطة للخلق؟ تصور معي بداية هذه الدائرة التي نريد بخطة محددة أن نحولها إلى مربع. ماذا يلزم لتحويلها بالتدريج؟ كل شكل يظهر أمامكم يمثل مرحلة انتقالية مختلفة بشكل بسيط عما قبلها، والشكل الكبير في الوسط هو تكبير للمرحلة التي وصلنا إليها عند كل نقطة من الزمن. إذن فالدائرة تغيرت ببطء بحيث تظهر لها زوايا شيئا فشيئا. هذه الزوايا تصبح مدببة شيئا فشيئا. محيط الدائرة يتخذ شكل أضلاع شيئا فشيئا إلى أن نصل إلى مربع. تصور معي في المقابل أن هذه الدائرة تتغير عشوائيا دون خطة دون قصد. ماذا سيحصل حينها؟ سينتج منها أشكال عشوائية في كل اتجاه. بعض هذه الأشكال سينقرض بالانتخاب الطبيعي، والبعض الآخر سيبقى ويتغير بعشوائية أيضا في كل اتجاه. لكن ماذا عن المربع؟ أي مربع؟ ليس هناك من يقصد تحويل الدائرة إلى مربع أصلا. ربما في يوم من الأيام أحد الأشكال العشوائية الصالحة للبقاء سيتحول إلى مربع، لكن بعدما لا يمكن تخيله من عدد الأشكال الفوضوية العبثية التي نتجت قبل هذا، والتي سيحتفظ بنسبة منها السجل الأحفوري. التغيرات التي تكلمنا عنها في الفأر لتحويله إلى قرد هي تغيرات أجريت عمدا ضمن خطة، كالتغيرات التي أجريناها عمدا لتحويل الدائرة إلى مربع. وبما أنه لا خطة عند أتباع الخرافة، فمن التضليل أن يبدأوا من كائن ويرسموا منه خطا إلى كائن آخر، ويوهم الناس أن المطلوب إيجاد كائنات انتقالية بينهما، كما فعلنا مع الدائرة التي خططنا أن نحولها إلى مربع. بل إن الكائن سيكون حسب خرافتهم أشبه بأعمى يقال له انتقل. إلى أين أنتقل؟ يا جماعة أنتقل إلى الشمال، إلى الجنوب، إلى الشرق، إلى الغرب، أطلع في الجو، أنزل في الأرض. انتقل وخلاص. فينتقل صاحبنا على غير هدى في كل الاتجاهات. مجموعة من الفئران تتحول إلى كائنات فوضوية كثيرة، بعضها ينقرض وبعض منها يتحول على غير هدى وبلا خطة، وربما في يوم من الأيام يتحول أحدها إلى قرد بعد أن تمتلئ الأرض والجو والبر والبحر بما لا يحصى من الكائنات العبثية الفوضوية.
كهنة الخرافة يقولون لا خطة خلق، وفي الوقت ذاته يبنون سيناريوهاتهم على وجود هذه الخطة. يرسمون خطا بين كائنين مع أن عبثيتهم أشبه بالتفاعل الانشطاري لا بالخط المستقيم. لذلك إخواني، في المصطلحات التي يستخدمها أتباع الخرافة مثل حلقات وسيطة وكائنات انتقالية هي مصطلحات مضللة، فالوسيطة تتوسط بين نقطتين محددتين، والانتقالية تنتقل إلى غاية محددة، بينما الصحيح أن الخرافة تتطلب عددا لا حصر له من الأشكال العبثية لكائنات كالفئران مثلا، تتغير على غير هدى في كل الاتجاهات قبل أن تتحول بالصدفة وبطريقة معجونية إلى الشكل الذي افترضوا أنها تطورت له. كل هذا إخواني في نوعين من بين ما يقدر بأكثر من 8 ملايين نوع من الكائنات التي افترض داروين أن لها أصلا مشتركا. تعالوا الآن إخواني نراجع ظلمات الخرافة وتضليلات كهنة العلم الزائف التي تكلمنا عنها في الحلقة السابقة وحلقة اليوم. تعاملوا مع الكائنات كلعب معجونية ورسمات فوتوشوب، ولم يراعوا أجهزتها الداخلية وتشفيرها الوراثي، وتجاوزوا حقيقة أننا لا نرى على سطح الأرض أثرا لتغيرات الكائنات عبثيا في كل اتجاه، ونزلوا دون مبرر من عالم الشهادة المحسوس إلى الحفريات، ورسموا خطا لتحول الكائنات مع أنهم لا يعترفون بوجود خطة للخلق، وتحدثوا بعد ذلك عن قرش وشلن يعني حفريات كأدلة على سرقة المليون، وتجاهلوا العدد الضخم جدا من الحفريات للكائنات المتمايزة المعروفة بيننا على أرض الواقع، وما يتطلبه ذلك من أضعاف أعدادها بما لا يقارن لحفريات انتقالية حسب خرافتهم. وقروشهم وشلونهم يعني الحفريات التي يتعلقون بها بعد هذا كله مزورة أو مساء تفسيرها. إذا أدركت ذلك أخي فستضحك ملء الفم عندما يقول لك أحد أتباع الخرافة: اكتشاف الحفرية الانتقالية الفلانية أثبت تطور الزواحف إلى طيور وحسم الخلاف وأغلق الملف، في كوميديا من الجهل أو التجاهل. وستضحك عندما تراهم يحتفون بأية حفرية، ولن تكلف نفسك أن تستمع لهرائهم عنها. إذا أدركت ذلك أخي علمت معنى الجهل المركب والزيف المركب، وعلمت شيئا من معنى قول الله تعالى: ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. إذن كانت حلقتنا عن التهرب مما يترتب ضرورة على الخرافة. نصيحة أخي: مع أي فكرة يطرحها عليك شخص ما، انظر ماذا يترتب عليها بالضرورة، ماذا يلزم منها، قبل أن يعقد لك هذه العقدة التضليلية على الماشي ثم يضيعك في التفاصيل. تعالوا الآن نستعرض كيف عقد لنا ريتشارد العقدة التضليلية على الماشي ثم ضيعنا بعدها في التفاصيل. People often say, where are the intermediate fossils? Show us your intermediate fossils. There are plenty of intermediate fossils, and one of the best examples is whales. ثم ضيعنا بعدها في التفاصيل والأسماء وعدد ملايين السنين التي مضت على طريقتها. The modern whales are up there. Here's a series of fossils. Back in time, Dorodon about 36 million years ago, Rhodocetus about 47.5 million years, Pachycetus about 48.5 million years. الآن دعونا نبطئ العرض قليلا لنرى لحظة الجريمة، لحظة العقدة التضليلية. People often say, where are the intermediate fossils? Show us your intermediate fossils. There are plenty of intermediate fossils, and one of the best examples is whales. تعال يا ريتشارد، قبل ما تدير ظهرك وتبدأ تشرح قروشك المزيفة، أخبرنا من سرق المليون دينار المزعومة؟ حتى الآن تكلمنا إخواني عن خلط الخرافة بالحقيقة، الإبهار لإقناعك بتأجير العقل، خاطبهم كأطفال، والتهرب مما يترتب على الخرافة. والسلام عليكم.